वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन ताहल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अत-तय्यिबीन अत-ताहिरीन व मन इत्तबअहुम bi ihsanin ila yaumiddin व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله صلى الله عليه وعلى كل رسول أرسله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي مرة فتح الله له بابا من العافية. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا عظيم الجاه. الصلاة والسلام عليك يا أبا القاسم. الصلاة والسلام عليك يا أبا الزهراء. الصلاة والسلام عليك يا أبا إبراهيم. الصلاة والسلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين. الصلاة والسلام عليك يا من كنت من خشية ربك إذا كبرت بكيت وإذا قرأت بكيت وإذا ركعت بكيت وإذا اعتدلت بكيت وإذا سجدت بكيت حتى ارتل التراب من دموع عينيك. الصلاة والسلام عليك يا من سئلت عن صوم يوم الاثنين فقلت ذاك يوم ولدت فيه وأنزل علي فيه وهذه إشارة منك يا صاحب الذكرى يا سيدي يا محمد يا سيدي يا رسول الله يا قائد السادات ويا سيد القادة للاعتداء بيوم مولدك الشريف. الصلاة والسلام عليك يا من قلت من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها وحده لا ينقص من أجورهم شيء. والاحتفال بمولدك يا سيدي يا رسول الله طاعة عبادة لله لأننا نشكر الله على هذه النعمة. الاحتفال بذكرى مولد الرسول فيه معنى الشكر لله. والرسول هو الذي قال فيما رواه البيهقي والبخاري في الأدب المفرد: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. أي من تمام شكر الله أن تشكر الناس على المعروف على الإحسان. واسمع معي أيها المسلم واسمع معي أيها المؤمن لأن كنت تشكر هذا فذاك على ما قدم إليك من الإحسان. فكيف لا تشكر وكيف لا نشكر هذه النبي العظيم الذي جاءنا بالإسلام وعلمنا القرآن. شكر رسول الله شكر رسول الله. كيف لا نشكره صلى الله عليه وسلم وبه عرفنا الإيمان والإسلام وبه عرفنا القرآن وبه عرفنا الوضوء والصلاة والصدق والأمانة. به عرفنا معنى أن يكون الإنسان بارا بأبويه. به عرفنا التواضع والتواصل والتراحم والتزاور. بك يا محمد عرف بالفضائل. والاحتفال بمولد الشريف متضمن بمعنى الشكر لله عز وجل. فبالمولد يقرأ القرآن ويشتغل بذكر الله وبالصلاة على رسول الله وبالقصائد الزهدية والمدائح النبوية والموعظة الدينية. وبالاحتفال يوزع الطعام على الناس وهذا كله من الخير. هذا كله من الخير. والله يقول: وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وبالمولد نفعل الخيرات والطاعات والحسنات والعبادات. لماذا؟ لأن الله أمرنا أن نعظم محمدا فقال: وعظموه أي وعظموه. مدح المؤمنين الذين يعظمون الرسول وللذي يعتمد عليكم وللذي يكبر الأمة لأنها تحتفل بالمولد وتتوسل وتتبرك بالأنبياء والأولياء. قولوا لهم يقول الله عز وجل في القرآن الكريم: وذكرهم بأيام الله. قرآن هذه الآية من سورة إبراهيم. ما معنى وذكرهم بأيام الله؟ قال علماء التفسير: أي بنعماء الله، أي بالأيام التي نصركم الله فيها وأظهركم على أعدائكم وأيدكم وأنعم عليكم. وذكرهم بأيام الله. وكيف بمحمد الذي هو النعمة العظمى. محمد هو النعمة
والأمة الاحتفال بمولد محمد يدخل في معنى تحت هذه الآية وذكرهم بأيام الله كيف لا نذكر وكيف لا نتذكر وكيف لا نحتفل وكيف لا نجتمع على هذه الذكرى الزكية العطرة الطيبة المباركة الشريفة الأنورية الأزهرية الأعقلية لأن هذا النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي قال لنا المرء مع من أحب يوم القيامة ومن أحب الخلق إليكم من أعلى العالمين رتبة من أفضل خلق الله على الإطلاق هو محمد صلى الله عليه وسلم. محمد نتشرف باسمه وبذكره ونتبرك ويقول الله عز وجل قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قال ابن عباس وقال علماء التفسير قل بفضل الله وبرحمته أي بالقرآن وقيل بالإسلام. وهنا السؤال من الذي جاءنا بالقرآن؟ من الذي علمنا الإسلام؟ من الذي دلنا على الإيمان؟ هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. نحن نفرح بنعمة الله، نحن نفرح بمحمد هو الذي عرفنا على النعم هو الذي دلنا على النعم. إذا نحن نفرح والقرآن معنا، نحن نفرح بمحمد والقرآن دليلنا. وإن قال لكم مشبه مجسم مكفر للأمة تفعلون ما لم يفعله الرسول قولوا لهم هل الرسول صلى الله عليه وسلم جمع القرآن في المصحف؟ هل أمر بذلك؟ هم يقرؤون القرآن مجموعا في المصحف ويتبعونه والرسول ما فعل. فلماذا هذا تفعلون والمولد تحرمون؟ لماذا هذا تفعلون والمولد تكفرون من يقول ويحتفل به؟ هل الرسول عندما أنزل القرآن على الصحابة فكتبته الصحابة؟ هل كان منقوطا؟ هل قال انقضوه بعدي؟ والمصاحف التي في أيديهم منقوطة أم لا؟ والرسول ما فعل ولا أمر بذلك. فقولوا لهم قبل أن تتكلموا معنا في المولد ماذا تقولون على زعمكم بما تحكمون على الصحابة وعلى الأمة بأن جمعوا القرآن في المصحف بعد علماء التابعين كيحيى بن أعمر كما روى ذلك ابن أبي داود. المصاحف التي في أيديكم منقوطة والرسول ما فعل ولا أمر بذلك فلماذا المولد تحرمون؟ أيها المسلمون وينبغي على المسلم أن يسافر في سبيل الله مع القوافل ويحاسب نفسه من خلال المكر كتيب الجوائز المدنية ويقدمهم إلى مسؤوله في العشر الأول من كل شهر إن شاء الله تعالى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.